أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن قصة يمكن مش كتير مننا يعرفها بالتفصيل. قصة واحدة من أعظم حضارات التاريخ. حضارة مش بس بنت إمبراطورية ضخمة وخلاص، لأ، دي كمان زرعت بذور العلم اللي غيرت شكل عالمنا حرفيا، ولحد النهاردة إحنا عايشين على تأثيرها. طيب، إزاي حضارة واحدة قدرت تدينا كل ده؟ الجبر والجامعات وحتى أساس الطب الحديث. السؤال ده ممكن يبان ضخم جدا، بس صدقوني الإجابة بتاعته بتبدأ من قصة بسيطة جدا، وعشان نفهمها صح لازم نرجع لنقطة البداية خالص. يلا بينا نرجع بالزمن القرن السابع الميلادي، وتحديدا في المدينة المنورة. هنا مع تأسيس النبي محمد للدولة الإسلامية بدأت تتشكل نواة مجتمع جديد. فكرة جديدة خالص كانت بتشوف النور. عشان نتخيل حجم التغيير ده لازم نفتكر الوضع كان ايه قبل كده. شبه الجزيرة العربية كانت عبارة عن قبائل متفرقة ودايما في صراع. الإسلام بقى جه عمل ايه؟ وحد كل القبائل دي تحت راية واحدة، فكرة واحدة، حولهم من مجموعات متناحرة لأمة متماسكة. وده بصراحة ما كانش مجرد تغيير عادي، ده كان تحول جذري بمعنى الكلمة، غير شكل خريطة القوى في العالم كله. طيب المجتمع الجديد ده قام على إيه؟ الأساس بتاعه كان مختلف تماماً عن اللي كان موجود. بدل ما الولاء يكون للقبيلة وبس، بقى الأساس هو مجموعة قيم زي العدل والشورى في اتخاذ القرار والتسامح والمحبة. القيم دي هي اللي كانت، لو حبينا نقول، الوقود أو المحرك اللي بنى حضارة عظيمة وقادرة إنها تؤثر في العالم كله. وجميل قوي إن تنظيم الحياة في المجتمع الجديد ده ما كانش بالكلام بس، لأ، عملوا حاجة سبقت عصرها بمراحل. عملوا صحيفة المدينة، والوثيقة دي مش مجرد ورقة، دي بتعتبر أول دستور مكتوب في تاريخ الدولة. تخيلوا، دستور بينظم العلاقة بين كل سكان المدينة، مسلمين وغير مسلمين، على أساس المواطنة المتساوية وضمان حقوق الكل. فكرة متقدمة جدا لوقتها. طيب، بعد وفاة النبي القصة دخلت مرحلة جديدة خالص، مرحلة بناء الإمبراطورية بقى ونشر المعرفة على نطاق أوسع. ده هو عصر الخلفاء، العصر اللي شهد التوسع الهائل للحضارة الإسلامية اللي بنعرفه. عصر الخلافة ده نقدر نقسمه لثلاث مراحل رئيسية، كل مرحلة ليها طابعها الخاص. أول حاجة الخلافة الراشدة في المدينة، ودي كان أساس الحكم فيها هو الشورى. بعدها جت الدولة الأموية والعاصمة اتنقلت لدمشق، وهناك بدأوا يبنوا الإدارة المركزية للإمبراطورية. وأخيراً الدولة العباسية في بغداد، ودي بقى اللي أصبحت مركز العلم في العالم كله. لو بصينا على العصر الأموي هنلاقي فيه تحولات كبيرة جدا ومحورية. أولاً، نظام الحكم نفسه اتغير من الشورى للوراثة، بس الأهم من ده كان بناء جهاز إداري قوي. إمبراطورية بالحجم ده كانت محتاجة نظام، عشان كده عربوا الدواوين، يعني وحدوا لغة الإدارة في كل مكان من الأندلس لحد فارس. وده طبعا سهل التحكم والإدارة بشكل لا يصدق. ومش بس كده، سكوا أول عملة إسلامية خاصة بيهم، وده كان بمثابة إعلان استقلال اقتصادي. وطبعا استمرت حركة الفتوحات في التوسع. وبعدين نيجي للعصر العباسي، وهنا حصلت النقلة الكبيرة. العاصمة راحت بغداد، وبغداد دي بقى ما كانتش مجرد عاصمة سياسية وخلاص، لا، دي اتحولت لمنارة العالم، منارة للعلم والثقافة. كانت عاملة زي المغناطيس كده، بتجذب العلماء والطلاب من كل حتة في الدنيا. طيب، سؤال مهم، إيه اللي خلى الحضارة دي قوية ومستقرة كده؟ إيه السر؟ هنا بقى هنبدأ نتكلم عن الأعمدة اللي شالت الحضارة دي، الأسس الاجتماعية والاقتصادية اللي قامت عليها. واحد من أهم الأعمدة دي كان نظام الزكاة. ومهم نفهم إن الزكاة ما كانتش مجرد تبرع أو صدقة فردية، لأ، دي كانت نظام مؤسسي متكامل، يعني زي شبكة أمان اجتماعي كده. نظام بيضمن إن الثروة يتم إعادة توزيعها عشان ترعى المحتاجين، والنتيجة مجتمع متوازن ومتماسك، الكل حاسس إنه جزء منه. وحاجة تانية مهمة جدا، يمكن عكس الصورة النمطية اللي عند البعض، المرأة. المرأة كان ليها دور حيوي وفعال جدا في المجتمع. دورها ما كانش محصور في البيت وبس، لا خالص، كانت موجودة في الساحة العامة بقوة. شاركت في المعارك كممرضات، كانت بتتاجر في الأسواق، وكان عندنا طبيبات وعالمات في الفقه وعلوم الدين. وده بيدينا فكرة عن قد إيه المجتمع وقتها كان بيقدر مساهمة المرأة في كل المجالات. نيجي للاقتصاد. اقتصاد الحضارة دي كان قايم على مبادئ أخلاقية واضحة جدا، يعني في حاجات بيشجعوها وحاجات بيمنعوها. شجعوا العدل والتكافل والتجارة والابتكار، وفي المقابل حرموا الغش والاحتكار والربا. المبادئ دي عملت إيه؟ خلقت بيئة اقتصادية صحية جدا، وسمحت بالتقدم في الزراعة والصناعة والتجارة. وده اللي خلق حالة الرخاء اللي ساعدت بعد كده في تمويل الحركة العلمية الجبارة اللي هنتكلم عنها دلوقتي. وهنا بقى نوصل لقلب الموضوع، قلب العصر الذهبي كله،
هنتكلم عن المؤسسات اللي كانت هي المحرك الحقيقي للتقدم العلمي والثقافي الجبار اللي حصل في الحضارة الإسلامية. وهنا بتظهر عبقرية الحضارة دي فعلا في تقديرها للعلم. شوفوا بيت الحكمة في بغداد، المكان ده ما كانش مجرد مكتبة كبيرة وخلاص، لا، ده كان أقرب ما يكون لأول جامعة أو أكاديمية علمية كبرى في العالم، مكان بيجمع أذكى العقول حرفيا، وفي مكتبات ضخمة ومراصد فلكية ومراكز أبحاث متخصصة، حاجة كانت سابقة عصرها. والشغل اللي كان بيحصل في بيت الحكمة ده ما كانش عشوائي، دي كانت عملية ممنهجة جدا زي الوصفة كده. أول خطوة جمعوا كل الكتب المهمة من كل الحضارات القديمة، يونانية، فارسية، هندية، كله. تاني خطوة ترجموا كل ده للعربي. بس الخطوة الثالثة هي الأهم، وهي دي نقطة العبقرية. المسلمون ما اكتفوش بالنقل والترجمة، لا، نقضوا الأفكار دي وناقشوها وطوروا عليها، ومن هنا بالظبط جت الابتكارات والاكتشافات الجديدة تماما. النتيجة كانت انفجار معرفي في كل المجالات. بنتكلم عن العلوم الدينية زي الفقه والتفسير والحديث، والعلوم الطبيعية زي الرياضيات والفلك والطب والكيمياء، اللي المسلمون قدموا فيها إسهامات غير مسبوقة وغيرت شكل العلوم دي للأبد. ده غير الفنون طبعا، زي العمارة والخط العربي اللي بيميزوا الحضارة دي لحد النهاردة. طيب، كل العلم والمعرفة دي هل فضلت محبوسة في بغداد؟ لا طبعا. في الجزء الأخير ده هنشوف إزاي النور ده انتقل للعالم كله، وإزاي الإرث العظيم ده غير مسار التاريخ حرفياً. اللي حصل كان أشبه بحركة ترجمة عكسية. بعد ما كان المسلمون بيترجموا للعربي، بدأت أوروبا تترجم علوم المسلمين من العربي للغة اللاتينية، اللي كانت هي لغة العلم في أوروبا في الوقت ده. كتب الطب والرياضيات والفلك والفلسفة كلها اتنقلت. والكتب المترجمة دي مهم نفهم إنها ما كانتش مجرد قراءة للمتعة أو للمعرفة العامة، لا، دي كانت هي الشرارة، دي كانت الأساس اللي قامت عليه النهضة الأوروبية كلها. يعني ببساطة التقدم العلمي والثقافي الضخم اللي حصل في أوروبا بعد كده كان مبني بشكل مباشر على الإرث المعرفي اللي ورثوه من علماء المسلمين. وكل ده بيخلينا نرجع لآخر سؤال مهم، سؤال لنا كلنا نفكر فيه. لو كان التقدم دايما بيتبني على إننا نستفيد من حكمة وإنجازات اللي قبلنا، يا ترى إيه هي حكمة الحضارات التانية القديمة أو المعاصرة اللي ممكن نكون بنتجاهلها النهاردة؟ سؤال فعلا يستحق مننا شوية تفكير.